اهلا بيك في فيديو جديد. انا احمد سعيد ودي الحلقه ال 19 من سلسله الايديومز الممتده طوال شهر رمضان. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتجيلي عشان هقول لك على حاجه مهمه. على ايه يا راجل؟ كلنا اخوه، واذا كانش سليم النظر اللي زي حالاتي يساعد عاجز النظر اللي زيك، ده مؤاخذه يعني، يبقى اقول على الدنيا سلام. في مثل مشهور قوي وهو if the blind lead the blind both shall fall into the ditch. والمثل ده معناه ان لو واحد مش متخصص وبقى ماسك مصلحه معينه او مكان معين هيودي المكان كله في داهيه. وهو if the blind lead the blind both shall fall into the ditch. على سبيل المثال انا تخصصي انجلش مش رياضه، فلو حد طلب مني ان انا اشرح له حاجه في الرياضه مثلا، فانا ممكن اقول له don't ask me to teach math, it would be the blind leading the blind. ما تسألنيش ان انا اشرح ماث رياضة عشان الموضوع هيبقى اعمى بيسوق اعمى. وتاني جملة معانا النهاردة وهي a bird in the hand is worth two in the bush. a bird in the hand is worth two in the bush. ودي معناها عصفور في اليد خير من 10 على الشجرة. يعني الحاجة اللي انت معاك وضامنها احسن من حاجة تانية انت مش ضامنها خالص، حتى لو الحاجة دي احسن واعلى. ودي التعريف بتاعها بالانجليزي it's better to stick with what you have. stick انك تمسك. it's better to stick with what you have than risk it for something greater. انك تخاطر بيها حتى ولو الحاجة دي اعظم. على سبيل المثال لو في واحد زميلك جات له فرصة شغل وهي مش احسن فرصة شغل في الدنيا ولكنها تظل فرصة احسن من ما فيش، فانت ممكن تنصحه وتقول له if I were you I would accept that job. لو انا كنت مكانك كنت هقبل الشغلانه دي. it might not be the best job for you. يعني ممكن. وبعدها تختم كلامك وتقول له a bird in the hand is worth two in the bush. ما تنساش تعمل كومنت وتقول لي ايه المثل اللي عايز معناه بالانجلش. ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس. اشوفك بكره ان شاء الله.